بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين ومتابعي الكرام، أهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد بعنوان لعله خير. الرضا بما كتبه الله للعبد هو من أحد أهم الأشياء التي ينبغي علينا جميعا كمسلمين أن نحتذي بها، فقد يمنع الله عنك شيء ويكون في هذا المنع خير لك، وقد يدفع عنك ضرر يحدث لك بسبب ذلك الشيء. وهنا يأتي الاختبار الحقيقي كمسلم، فيمكن أن ترضى بما كتبه الله لك وتحمد الله، وممكن ألا ترضى وتسخط والعياذ بالله. في هذا الفيديو سوف نقضيه معا في قصة واقعية قصيرة بعنوان لعله خير، وهذه القصة توضح أن الله سبحانه وتعالى لا يكتب للإنسان شيئا إلا بخير، وقد يدفع الله عنك ضرر ولا يمكن أن يأتي الله سبحانه وتعالى معاذ الله بأي ضرر للعبد، بل يمحو عنه هذا الضرر ويحول بينه وبين حدوث ذلك الضرر بحكمة الله سبحانه وتعالى. تدور أحداث القصة حول ملك، وكان للملك عدد كبير من المستشارين والوزراء، ولكن كان هناك أحد الوزراء كان الملك يثق في رأيه تماما، لأنه كان مشهور في جميع أرجاء المملكة بالحكمة، كما أنه كان معروف عنه أيضا أنه يؤمن بالقضاء والقدر، لأنه كان دائما يقول كلمة لعله خير على أي شيء يحدث له، سواء كان هذا الشيء سعيدا أم حزينا. وفي يوم من الأيام خرج الملك وبصحبته الوزير وبعض الحراس لممارسة هواية الملك المفضلة بالصيد في الغابة. وبينما كان الملك مشغولا بالبحث عن الحيوانات حدث مكروه، ألا وهو سقط الملك في حفرة كبيرة، وهنا قال له الوزير لعله خير. وعندما خرج الملك من الحفرة الكبيرة وجد أن يده جرحت جرحا عميقا، حتى أن الطبيب عندما رأى جرحه نصح الملك بأن يقطع إصبعه حتى لا تتأثر باقي الأصابع، ويضطر الملك بعدها إلى قطع يده بالكامل. واعترض الملك على هذا ولم يوافق في بادئ الأمر، ولكن مع الألم المتغلغل في صوابع ويد الملك اضطر أن يوافق على هذا الحل، وتم بالفعل قطع أصبعه. وهنا قال له وزيره لعله خير، وهنا صاح فيه الملك: أيها الوزير، أي خير في أن يتم قطع أصبع من أصابعي؟ أأنت مجنون؟ ولم يكتفي الملك بهذا، بل أمر حراسه وجنوده بأن يذهبوا بالوزير إلى السجن جزاء له على هذه الكلمة التي قالها للملك. وهنا أيضا قال الوزير لعله خير، وقضى في السجن فترة زمنية طويلة دون أن يتذمر أو يشتكي. وفي يوم من الأيام خرج الملك مرة أخرى هو وحراسه إلى الغابة لممارسة هواية الصيد المفضلة لديه، وإذا هم بمجموعة من الأشخاص يهجمون على الحراس وعلى الملك. وبعد معركة شديدة شرسة استطاع هؤلاء الأشخاص أن يقتلوا جميع الحراس ويأخذوا الملك أسيرا. وكان هؤلاء الأشخاص يعبدون بعض الأصنام والعياذ بالله، وكانت قوانينهم أن يقوموا بخطف البشر وقتلهم ويقدمونها قربانا للأصنام كي ترضى عنهم والعياذ بالله. وعندما أخذوا الملك ووجدوا أن أصبعه مقطوعة
أخلوا سبيله وتركوه يذهب. لماذا؟ لأن القوانين وقتها واعتقادهم بأن القربان الذي سيقدموه للأصنام لا بد أن يكون سليما ومعافى وليس به أي شيء يعيب في جسده. وهنا فرح الملك وحمد الله وعرف ما معنى كلمة لعله خير التي قالها له الوزير عند قطع أصبعه، وعاد إلى القلعة مسرورا، وأمر حراسه بأن يحضروا له الوزير، واعتذر للوزير وقص عليه ما حدث. وسأله الملك سؤالا: لقد علمت الآن ما سبب كلمة لعله خير التي قلتها عندما قطع أصبعي، ولكن لماذا قلت نفس الكلمة لعله خير عندما أمرت أنا بحبسك؟ فتبسم الوزير وقال: لأنه لولا أنك قمت بحبسي لكنت قد ذهبت معك إلى رحلة الصيد تلك، ولكنت أنا القربان الذي سيقدمه الأشخاص لأصنامهم بدلا منك. سبحان الله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلي اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا جميعا نعمة الرضا بقضاء الله وقدره، والرضا بكل ما يكتبه الله لنا. أتمنى أن تكون القصة أعجبتكم، وأتمنى أن تضغطوا على لايك، ومن لم يشترك في القناة يضغط على اشتراك ويفعل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد من فيديوهاتنا. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.